يا ستي اذا الشامي حب بياكل راس امه، بيقول لها حلوة وشها مثل طبق النموره، خدودها مثل الشوندره، طولها مثل عرق الفول، إلها تم ياكل ما لها تم يحكي، دماتها مثل العسل، وبصير شو بده يحط خبزاته على جبناتها. وبس بيتجوز بيجي بقى بيقول لك يا اخي الجواز مثل البطيخه. يا اخي الاكل عند الشوام قضية مو شوربة، هن بيطبخوا الحكمة على نار هادية، بيقولوا لك لاقيني ولا تطعميني، العز للرز والبرغل شنق حاله، عطي الخباز خبزه ولو اكل ثلاث ارباعه. الشامي بحربقته بيطلعك مثل الشعرة من العجين. الاكل والشوام طنجره ولا يتغطاها، بتقول له لك وينك شو ماشي على بيض داب بزر مخي، بيقول لك يلا ليكني ها عطيني عضة كوسايه. شفتي بحياتك الفقوس؟ انا والله ما شفته، بس يعني سمعنا عنه من الخيار وفقوس. هذا غير بقى الاكل، اكل كم، اكل هواء، اكل بدن، اكل كف، اكل مال يتيم. هاي الكلمة تحديدا شو ما يا جماعة تنزل حفر وتنزيل سقط يعني. شو ضل كمان؟ شو بدي اتذكر منك يا.